السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوف الماي عندي أنا ضعيف. شفت حركة في اليوتيوب وقلت بجرب هون الحين معاكم. خلكم معاي. أول شي صك الكهرباء قبل لا نشتغل. الحين الوتر بامب مثل ما تشوفون، وهاي الاوتوماتيك. نبطل ذي البيب ونبطل بعد هني نبطل الوايرات. ولا تنسى تاخذ صورة حق الاوتوماتيك قبل لا تبطل وايراته. والحين بشيل الوايرات. شلت الوايرات، رديت الكار محله. الحين ببطل البيبات علشان اشيل الاوتوماتيك. وهاي الاوتوماتيك. الحين ببطل البراغي. بعد ما بطلت البراغي شوفوا، لحظة شوفوا الوسخ شلون صاير. بنظفه بماي صابون. عقب ما فللته بغسله بماي صابون نفس ما قلت لكم. عقب ما غسلته ماي صابون برجعه مثل ما كان. الحين شوفوا مني حط التيب الابيض والركبة محله. شوفوا مني بعد نحط التيب الابيض. عقب ما ركبناه بطل الولف. روح تحت ونشيكه. طبعا شغل الكهرباء. ايوه استوى. انا متعلم ذي الحركة من اليوتيوب. طبعا طقيت مشكلة مضخة الماء. دشيت على كذا فيديو والله لين ما شفت الطريقة جربتها قدامكم واستوت. اتمنى استفدت من هالتجربة، ونلتقي فيديو ثاني ان شاء الله. مع السلامة.